يا حرق الخيم، يا حرق الخيم، يا حرق الخيم، يا حرق الخيم. ذبح حسين ثورة وحشمتي بثورة، مو بس روسنا الما طاح منها حجاب، من رموشنا ولا بينت شعره مثل ليلوآه لتوثيق الشعر الشعبي. الأكثر من رائع. استعدوا لنسائم الشعر والرياح، واجعلوا القلوب تهب مع الأرواح، واعلموا بأن ذائقتكم بقصائده سوف ترتاح، وكل هموم الحزن ينزاح إذا استمعتم للقداح والقائل يا أول عنبر يطلع. أنا وأنتم وابنكم البار الحسيني الرائع والحبيب سامي العبادي، حيوه بذكر محمد وآل محمد. أعيدوها بأعلى منها ببركة محمد وآل محمد. سأبتدئ القراءة بجبل الصبر ووزيرة الحسين وشموخ أبا الفضل وذو الفقار علي زينب سلام الله عليها. تعود من السبي إلى المدينة، أمت الربع متعيني حالها يا حال، تتلقاها أم البنين، فتريد السيدة زينب تسولف، أم البنين تقولها لا تسولفين، يعينك الله بيك مبين الكسرة. العباية وعينك اثنيناتهن حمرة، يعينك الله بيك مبين الكسرة. العباية وعينك اثنيناتهن حمرة، إذا ظلك مورم متنك بيا حال. وبكت وهنا بدت تحكي لها الحرة، بدت تحكي لها الحرة، تقلها بعطش ذاك الظهر يا ام عباس يبسنا وما مشت برياجنا القطرة، هذن يمك ووخر حجاب البنيات، القصيبة السودة من قد العطش صفرة. واخ حسين هذن يمك ووخر حجاب البنيات، القصيبة السودة من قد العطش صفرة. واخ حسين لهسه بقلبي حسرة موادع العباس، رفعت ايدي من الخيمة من بره، وابو فاضل ابو فاضل علي مثل الشمس سلم بلا جفوف، حتى بهاي خاف بخاطري كسره، وصلت بلا راس وجثه فوق القاع، آية المستحل خلاله بس نحره، اعرفت من جثته اخر وداع وياي، عرفت من جثته اخر وداع وياي، رقبته على الخيم بالذبح مفتره، وصلت بلايا راس وجثه فوق القاع، آية المستحل خلاله بس نحره، عرفت من جثته اخر وداع وياي، رقبته على الخيم بالذبح مفتره، وعباس الوحيد الامهات اثنين، طلع من بطنك وربيته من صغره. وبعد شوف عباس الوحيد وصلت بلايا راس وجثه فوق القاع، آية المستحل خلاله بس نحره، عرفت من جثته آخر وداع وياي، رقبته على الخيم بالذبح مفتره، وعباس الوحيد الأمهات اثنين، طلع من بطنك وربيته من صغره. وبعد شوف الوفش كبره، شوف الوفش كبره، من بعد الحرب كل من دفنته بصوب، أنصار حسين قالوا نعكس الفكرة، مثل حطة سهام بجعبة الصياد، ادفنونا سوا مو كل من وقبره دفن. بعد شوف الوفش كبره، اذا تقضي الحرب كل من دفنته بصوب. انصار حسين قالوا نعكس الفكرة، مثل حطة سهام بجعبة الصياد، ادفنونا سوا مو كل من وقبره. دفنهم قضى بساعة ابو فاضل وعلي الاكبر وعبد الله الرضيع وجميع الانصار. ابو فاضل وعلي الاكبر وكل الانصار دفنهم قضى بساعة وساعتين حسين. دفنهم قضى بساعة، دفنهم قضى بساعة، طول بالدفن يا صار الف وذره. ومو بس عدنا، مو بس عدنا، عندهم كان غالي حسين، مو بس عدنا، عندهم كان غالي حسين. من بيعة المحبس من صعد سعره، يا حرق الخيم، يا حرق الخيم، يا حرق الخيم، يا حرق الخيم. ذبح حسين ثورة وحشمتي بثورة، مو بس روسنا الما طاح منها حجاب، من رموشنا ولا بينت شعره. مثل يا حرق الخيام عم احنا علويات، ذبح حسين ثورة وحشمتي بثورة، مو بس روسنا الما طاح منها حجاب، من رموشنا ولا بينت شعره. مثل ما علي بعركه شلون كض السيف، ابد ما ارخ حجاب بنية الزهرة. مثل ما علي بعركه شلون كض السيف، ابد ما رخ حجاب بنية الزهرة. زينب والقصر، زينب والقصر طبيت ليه شلون، تقلها طبينا لهم أسرة، زرع القصر ناقع واحنا عطشانات. زينب والقصر طبيت ليه شلون، تقلها طبينا لهم أسرة، زرع القصر ناقع واحنا عطشانات. العطش ذل البنات ودلل البذرة، وانا لبوة علي ما اقول من كسرة، انا لبوة علي ما اقول من كسرة. تمنيتك وياي من تخلط قصره، مثل طوس الخيم من فرغت من الماي، ما خليت بقصصهم ولا قطرة. انا لبوة علي ما اقول من كسرة، تمنيتك وياي من تخلط قصره، مثل طوس الخيم من فرغت من الماي، ما خليت بقصصهم ولا. انا لبوة علي ما اقول من كسره، تمنيتك وياي من تخلط قصره، مثل طوس الخيم من فرغت من الماي، ما خليت بقصصهم ولا. احط راسي من اسولف ويا ذو الفقار، يزيد انا من رزل ارفع له من قدره. احط راسي من اسولف ويا ذو الفقار، يزيد انا من رزل ارفع له من قدره. قال اهلك قضوا، اهلك قضوا، قلت له بنقصنا نزود، قلت له بنقصنا نزود، تقص بغصانها وتتفرع الشجرة. العنب، العنب ما يبطي عندنا نوزعه على الناس، وعدكم يبطي خاطر ينقلب خمره. يزيد انا من رزل ارفع له من قدره، قال لاهلك قضوا، قلت له بنقصنا نزود، تقص بغصانها وتتفرع الشجرة. العنب ما يبطي عندنا نوزعه على الناس، اوعدكم يبطي خاطر ينقلب خمره. وقطع سالفتي، بس كان الاذان وياي، وبس قدام عينك راجعي نسرة. صلوا على محمد وآل محمد.